عندك رقاق باقي من العيد ومش عارفة تعمليه ايه؟ تعالى اقولك على طريقة حلوة هتعمليه بيها وهتبقى طعمها جميل. جبت الرقاق وسخنت اللبن وسقيت الرقاق بيه وطبقتهم كده، وجبت شوية زيت على سمنة وحمرته. وكان عندي شربات في التلاجة، انا ما كلفنيش اي حاجة، والشربات جاهز عندي في قلب التلاجة ساقع. ببدأ احمره بقى. متنسوش اللايكات، واللي اول مرة يشوف قناتي لو عجبك المحتوى بتاعي ممكن تشتركي في القناة فضلا وليس امرا. وحاجة حلوة وطلع طعمها جميل. ودي بصراحة انا شفتها على من اختي وحبيبتي منال الحكيم. تسلم ايدك يا منولة على الطريقة الجميلة دي، وعجبني طعمها جدا. يعني لما اجيب رقاق ان شاء الله باذن الله هبقى اعمله بالطريقة الجميلة دي. شايفين الجمال والحلاوة؟ طلع طعمه تحفة تحفة تحفة. ولو عندك ما عندكيش شربات ممكن سكر ناعم وتحطيه عليه. الطعم بتاعه مقرمش من بره وطري من جوه، روعة، تحفة. وانتظروني في الفيديو القادم، وكل سنة وانتم طيبين، وكل الشعوب العربية والإسلامية بخير يا رب، وربنا على سنة خير وسعادة وهنا على الجميع يا رب العالمين، ويفك الغلاء والبلاء عننا يا رب. ايه رأيكم بقى في الجمال والحلاوة دي؟ وأترككم في رعاية الله وأمنه وحفظه، وانتظروني في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.